السلام عليكم اخواني اخواتي، جيناكم في فيديو جديد، وهذا الفيديو غادي نشرح لكم فيه واحد ال airdrop، وهو اول airdrop غنشرحه لكم في القناه. وبديت بهذا ال airdrop لانهم ما شارحينوش العرب باقي لحد الان. ما لقيتش شي مغربي ولا شي عربي اللي شارحه في اليوتيوب وكيشرح الناس كيفاش يدخلوا لهذا ال airdrop. كاينين فيديوهات ديال الاجانب كاينين في اليوتيوب ولكن قلال. المهم، هذا ال airdrop على من كيهضر؟ كيهضر على واحد الشبكة التلفزيونية لا مركزيه، يعني الشبكات التلفزيونية اللي كاينين حاليا كاملين مركزيين، كتلقى عندها المركز في العاصمه. اغلب الشبكات التلفزيونية كتلقاهم، مثلا الاذاعة الوطنية ديال المغرب كتلقاها في الرباط، كاينه اذاعة اخرى عاوتاني كاينه في طنجه. المهم، كاينين اذاعات مركزيين. هذه اذاعة لا مركزيه، يعني لا مركزية ما عندهمش مركز، كيديروا البث المباشر بدون مركز. والحاجة اللي زوينة فيه هو انه دخل في الويب 3. علاش كنقول لكم الحوايج اللي زوينين دائما كيكونوا في الويب 3؟ الويب 3 جاب العقلية جديده، لانه ماشي فحال الويب 2. الويب 3 غتولي تربح منه، تولي تفرج وتربح، تولي تكونيكتي وتربح، يعني من تستعمل واحد l'application خاصك تربح منها، ماشي فحال الويب 2. الويب 2، الفيسبوك مثلا، كتكونيكتي هما كيربحوا، كيترفحوا، كيديروا لاباس، انت ما كتربح والو. كتبوستي ما كتربح والو، تويتر ما كتربح والو. دابا اللي خرجوا les applications اللي كاينين و les télés اللي كاينين حاليا اللي خارجين في الويب 3 كاملين، اش ولي تفرج وتربح، تكونيكتي وتربح. بحال واحد l'application ديال 5 كتكونيكتي فيها وكتربح العملة ديالهم وانت مكونيكتي، وانت كتبوستي وانت كتربح. هذا كذلك خوتي. المهم، هذا خرجوا ال airdrop ديالهم، نشرحوا لكم ال airdrop هو اللي مهم. ال airdrop كي قلت لكم ديك النهار ضروري يكون عندك ميتا ماسك، عليها شرحت لكم في الفيديو الماضي كيفاش تفتح ميتا ماسك. الناس اللي ما تفرجوش فيه غيرجعوا ال link، غيلقاو ال link في ال description وغيتفرجوا في الفيديو كيفاش تفتح ميتا ماسك، وجي رجع لهنا باش تدخل. ملي كيكون عندك ميتا ماسك كتجي لهنايا لهاد la page اللي غنخليها لكم حتى هي في ال description، غتجي تكليكي عليها، غتخرج لك هاد la page هادي. باقي 16 يوم باش يسالي لهاد ال airdrop، خاصك تجمع les points وهادوك les points يتحولوا لك للعملة ديالهم. الا بغيتي تشري، ها هي العملة ديالهم سميتها SCPT. الا بغيتي تشريها ها هي شحال دايره، 0.009، ولكن حيت مازال في ال presale، النهار اللي غادي تخرج تقدر دير اورو وتقدر دير اكثر. المهم الاخوان، اللي بغيتي تشريها هنايا تحول الايثيريوم من الميتا ماسك ديالك وتشري، دير connect wallet وتشري. لا بغيتي تشارك في ال airdrop تكليكي على هاد launch app هكا، تكليكي على launch app، من بعد تجي هنايا للتسجيل في الموقع. كيعطيك واش بالميتا ماسك ولا بال OKChain ولا شوف انت ال wallet اللي عندك. حنا كنخدمو دائما بالميتا ماسك، غتلقاها ويب 3 ها هي هنا. كيقول لك دخل لي واحد الايميل، ندخلوا لي واحد الايميل هنا مثلا. هنا كيقول لك اعطيني شي nickname، اعطيني شي لقب، نديرو مثلا TSY هكا توساي. ال referral code، قال لك ال referral code ديال شي واحد. حنا عندنا واحد ال referral code، انا نخليه لكم في ال link حتى هويا، ها هو. نحطو لكم هذا ال referral code مثلا هكا ودير continue. هنا كيقول لك اعطيني واحد ال password اللي تولي تدخل به، نقيدو password. نولي نمحيه، غلطت فيه. نوليو نعاودو داك ال password نقيدوه لتحت، وكدير save يعني حفظ. كيقولك واش نخليه محفوظ؟ كتقول له OK. كيقول لك هنايا enter one time password. هنايا نصيفطو الجيميل. الجيميل غيجينا واحد الكود اللي جانا في الجيميل هو اللي خصنا نقيدوه. دخل الجيميل ديالك اللي تسجلتي به غتلقى داك الكود. الاخوان، ملي كيوصلنا الكود كنقيدوه هنايا وكدير send، صافي كتفتح لينا هنايا. ها هي عندنا هنا 0 minute، عندنا يعني هنا هي الصفحة الرئيسية ديالهم. شحال ما تفرجتي في الفيديو شحال ما كتربح، شحال ما هنايا تقيدوك les minutes شحال ما كتربح ديال les tokens. تقدر تفرج في الفيديو ديالهم اللي كاينه هنايا، هاد ال live اللي direct، وكتربح les tokens. وثاني حاجه، كتدخل عندهم ال Discord كتربح les tokens كيعطيوك، وكل نهار كتدخل كتكليمي واحد les tokens ديالو. هنايا earned today، هنا نكليكيو هنا، ها هما هنايا، كتكليكي هذيك earned today، ها هي هنا عندنا جوج les tokens لاننا يلاه تسجلنا معاهم. ها هما عندنا جوج les tokens. هاد النقاط في الاخر ايتحولوا لينا الفلوس، يتحولوا لك ال USDT، تحولوا للعملة ديالهم ومن بعد تحولهم ل USDT. هنايا ندخلوا ال collect reward، collect reward، ايتزادوا لينا هنايا les tokens ديال اليوم. عمولو عندنا 12، كل نهار كتربح 10، كل نهار تدخل دير collect reward يتزادوا عندك 10. المهم الاخوان، كيف كتكليمي هنايا، كدير هاد collect reward كيتزادوا عندك النقاط هنايا، كتولي عندك، كانوا عندك جوج النقاط على الدخله، ولات عندك 12 نقطه. الا بغيتي تزيد النقاط ديالك كتجي لهنا، ها هما قال لك هنا تفرج 3 السوايع نقدروا نعطيوك 100 token. الا تفرجتي 3 السوايع في النهار، هيا watch 3 hour of content per day، يعني كل يوم تفرج 3 السوايع يعطيوك 100 token. الا كل نهار دخلتي ودرتي هاد اللعيبة collect reward يعطيوك 10 les tokens، هاي فين كاتبينها لك، هاي يعطيوك 10 les tokens. الا انفيتيتي دير invitation لكل صديق ديالك عندك 20 token، يدخل بداك ال mot de passe اللي غادي تعطيه، دوك الارقام. هنايا الا دخلتي لل room ديالهم تربح جوج les tokens. الا دخلتي تشاطي في ال room ديالهم تربح جوج les tokens. هنايا الا درتي update ال profile تربح، updating ال profile تربح 5 les tokens. حنا نجربو هادي ديال 5 les tokens. قالك تمشي سميتو هنايا تحط لينا تصويره في ال profil ديالنا. نجيو نديرو éditer profil، هنايا نجيو نحطو تصويره كما كانت. عندي شي تصاور هنا، نحطو هاد التصويره، ها هي، نحطو هاد التصويره، نجيو نديرو save change، يعني حفظ التغييرات. نرجعو نشوفو شحال عندنا ديال les tokens، واش تزادو ولا لا. ولاو 17، ولاو 17، هادو هما 17، في الاخر غيتحولوا لنا les tokens. المهم اخوان، تقدروا تجمعوا les tokens وتقدروا تكليميو هاد النضاضر هادو بحال ال NFT، هادو بانوا لي بحال ال NFT، وقيلا تقدر تكليميهم حتى هما، ولكن ما عرفتش شحال خاصك تكون جامع. نشوف، اوبا، دابا انا عندي zero token sold، يعني مازال ما عنديش les tokens، عندي غير هذوك سميتو هذوك النقاط، وهذوك النقاط مازال باش يتحولوا les tokens. مازال حنا في مرحلة ال presale، وعاد باش تجي ال white paper، وعاد تجي ال audit، يعني هما ثلاثة المراحل. مازال 16 يوم باش نتحولوا ال white paper، وعاد من بعد تحول ال audit اللي تقدر تبيع فيها العملات ديالك. هنا راه تقلب في ال site، راه شارحين لك كل شيء، اللي ما فهمش شي حاجة كاينه traducteur. وهذا ما كان خوتي، هاد ال site مزيان هذا، دخلوا خذوا ال airdrop، مازال فيه 16 يوم، استافدوا منها وان شاء الله يكون غير الخير. انفيتيو صحابكم، صيفطوا les invitations صحابكم، كل صديق كتانفيتي كتربح علو 20 token. دابا ال token ديالهم مدير 0.09، طايح بزاف ولكن ماشي بزاف بزاف، ولكن تربحوا فابور. المهم يقدر يدير fois 10، يقد يدير في 100، يقد يدير في 1000، ما تعرفش، يقد يدير دولار يقدر يديرها، حيت مازال ما تليستاش. دابا كي تليستا في شي منصات غادي يضرب شي ضربه اللي تكون مزيانه. ربحوا ال token، ديوه فابور وعلى ربي، وانفيتيو صحابكم ودخلوا تمتعوا ليا مع راسكم. هذا ما كان، هذا هو اول airdrop، وان شاء الله نحط لكم شي airdrop ات اخرين اللي تربحوا منهم، ونحط لكم شي applications كذلك. جربوا هاد ال airdrop وحنا مع بعضياتنا، واعانكم الله.